بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ ديال الجهوي الموحد، أهلا بكم مرة أخرى. أنا عارف بأنكم محتاجين لهذه الدروس في أقرب وقت، فأنا كنتوصل يوميا بالطلبات ديالكم باش ننزل لكم الباقي ديال الفيديوهات، فالتهيئة ديالها كيتطلب شوية ديال الوقت، وأنا كنحاول ندير فيديو في كل يومين. إذن كنحتاج فقط التشجيع ديالكم، فمنين تشاهدوا هذا الفيديو على الأقل خلي واحد الأثر ديالكم، واحد التعليق على الأقل. وبلا ما نطول نبداو إن شاء الله في الفصل السادس ديال لا بواط à merveille. Nibdao Inch'Allah avec les événements les plus importants dans le chapitre 6. 1. Le premier jour des préparatifs pour Ashura, بمعنى النهار الأول ديال التهيئات من أجل عاشوراء. 2. Sidi Mohammed est fier d'être nommé chef des frotteurs، بمعنى سيدي محمد كيفتخر بأنه أصبح رئيس ديال الحكاكة ولا ديال الفراكة، يعني المنظفين. 3. Sidi Mohammed accompagne sa mère à la Qisariya pour acheter des vêtements. Sidi Mohammed رافق مو للقيصرية باش يشري اللباس. 4. Sidi Mohammed se dispute avec Zineb sans raison، بمعنى أن سيدي محمد تخاصم مع زينب بلا سبب. 5. Rahma raconte l'histoire amusante de Khadija avec son mari، بمعنى أن رحمة كتحكي القصة اللي كتضحك ديال خديجة وراجلها. Questions et réponses. La première question est: pourquoi le maître collecte les dons؟ بمعنى علاش الفقيه كيجمع التبرعات؟ La réponse est: le maître collecte les dons pour renouveler les nattes du مسجد. الجواب: الفقيه كيجمع التبرعات باش يجدد الحصور ديال المسجد. Question 2. Quel rôle joue le narrateur dans le nettoyage du مسجد et que ressent-il à cette occasion؟ بمعنى شنو هو الدور ديال سيدي محمد الراوي في التنظيف ديال المسجد وباش كان كيحس؟ Réponse: le narrateur est nommé chef des frotteurs et cette fonction le remplit de fierté. بمعنى ان الراوي رشحوه باش يكون الرئيس ديال الحكاكه، وهذه الوظيفه اللي عطاوه جعلته كيفتخر بنفسه. Question 3. Comment était le narrateur après sa journée de nettoyage à l'école؟ كيفاش كان الراوي من بعد نهار ديال التنظيف ديال المدرسة؟ Réponse: le narrateur était fatigué mais fier. كان تعبان ولكن كان مفتخر. Question 4. Pourquoi le narrateur accompagnait-il sa mère à la Qisariya؟ علاش الراوي رافق مو للقيصرية؟ Réponse: il l'accompagne à la Qisariya pour acheter des habits neufs pour la fête de Ashura، يعني رافقها باش يشري لباس جديد بالمناسبة ديال الحفلة ديال عاشوراء. Question 5. Alors ça c'est une question de langue. Parfois au-dessus de cette marée grondait la voix du maître. De quelle figure de style s'agit-il؟ غادي نشرح الباساج. في بعض المرات فوق هذا المد ولا الموجة ديال الغوات كان كيتسمع الصوت ديال المعلم كيوبخ، يعني كيوبخ التلاميذ ديالو. هنايا عندنا لا ماغي هي المد العكس ديال الجزر، وكيشبه عود الاصوات ديال التلاميذ بهذا المد ديال الموجه. وعندنا الصوت ديال المعلم لا فوا كي غروندي،
عندنا هنا جوج ديال لي فيغور دو ستيل. عندنا اون ميتافور، عندنا تشبيه. اون ميتافور سي اون كومباريزون سون لوتي دو كومباريزون اللي هي لا ماري، وعندنا اون سينيكدوك. حنا شرحنا لا سينيكدوك في الحلقات اللي فاتت. لا سينيكدوك يعني سي اون بارتي بور لو تو. هنا الصوت سي اون بارتي، الصوت ديال المعلم. Question 6. Pourquoi le narrateur est-il réprimandé par sa mère avant la sortie pour la Kessaria? بمعنى علاش الراوي وبخات امه قبل ما يمشوا للقيصريه؟ Réponse, il est réprimandé par sa mère parce qu'elle ne l'a pas entendu en train de l'appeler lorsqu'elle était sur la terrasse. وبخات امه لانه ما سمعهاش، كانت كتعيط له وهو كان على السطح. La question 7. Pourquoi la Chouafa donna de l'argent à Zoubida lorsqu'elle partait pour la Kessaria? يعني علاش عطات الشوافة الفلوس لزوبيدة ملي كانت غادية للقيصرية؟ Réponse, elle lui donna de l'argent pour qu'elle lui achète une satinette noire. عطاتها الفلوس باش تشري ليها واحد الثوب كحل. Question 8. Comment étaient les marchands de la Kessaria? كيفاش كانوا هذوك التجار ديال القيصرية؟ Les marchands de la Kessaria étaient beaux, soignés et courtois. كانوا زوينين، كانوا لابسين مزيان ومؤدبين. Question 9. La principale locataire manifesta son intention de renouveler le stock de ses robes de confrérie. C'est une citation. De quelle figure de style s'agit-il? بمعنى ودا نشرحوا الباساج. الكراية الرئيسية أو الكارية الرئيسية بمعنى الشوافة عبرت على الرغبة ديالها باش تجدد المخزون ديال الكساوي اللي عندها ديال الفرقة ديال القناوة. لا كونفريري، لا كونفريري كعني بها فرقة ديال القناوة. لا فيغور دو ستيل هنايا سي اون بيريفراز. علاش بيريفراز؟ لأن la principale locataire, donc c'est une phrase, deux mots pour dire chouafa. Donc périphrase, bimana, c'est plusieurs mots pour signifier un seul. Paris, كنقولوا ليها avec une périphrase, la ville des lumières. مثلا نعطيهم واحد مجموعة الأمثلة باش تفهموا شنو البيريفراز. مثلا لور نوار، لور نوار، الذهب الأسود. نتكلموا على البترول. ولا نقولوا مثلا لي فورس دو لوردر، رجال الامن، باش نقولوا البوليس. او لا لا لونغ دو موليير، باش نقولوا لو فرونسي. Question 10. Quels sont les objets achetés à la Kessaria par Zouida pour son fils? ما هي الاشياء اللي شراتها زويدة من القيصرية لولدها؟ Réponse, de la cotonnade blanche et un gilet rouge. يعني شرات له واحد الرقعة ديال الصوف واحد الجيل أحمر. Question 11. À quoi servirait la cotonnade blanche achetée à القيصرية؟ لاش غادي تصلح داك الرقعة ديال الصوف اللي شراتها من القيصرية؟ Elle servirait à confectionner une chemise pour سيدي محمد. غادي تصلح باش يخيطوا بها واحد القميص لسيدي محمد. Question 12. Je courais, je chantais, je battais violemment les murs. كنت كنجري كنغني وكنضرب الحيوط بعنف. Alors quelle est ici la figure de style? Bien sûr, c'est une énumération. Énumération. بمعنى l'énumération c'est une liste d'au moins 3 éléments ou là 3 termes. يعني عندنا je courais, je chantais, je battais. Question 13. Quelle histoire raconte Rahma dans ce chapitre? شنو القصة اللي حكت لنا رحمة في هذا الفصل؟ Rahma raconte l'histoire de l'oncle Othman que la vieille Mbarka lui a raconté. يعني رحمة كتحكي القصة ديال عمي عثمان اللي حكت لها مباركة العجوزة. 14.
qui est l'oncle Othman. شكون هو هذا عمي عثمان؟ C'est un vieillard époux de لاله زبيده، واحد الراجل شارف كبير في السن واللي هو الزوج ديال لاله خديجه. 15, encore une figure de style. La chambre de Rahma était de même dimension que la nôtre. بمعنى أن الغرفة ديال رحمة كان عندها نفس المساحة ديال الغرفة ديالنا. Figure de style هنايا c'est une comparaison. Elle compare la chambre de Rahma avec la chambre de ses parents. La question 16, c'est encore une figure de style. C'est elle qui a commencé, c'est elle. Alors la figure de style ici, c'est une anaphore. Une anaphore, ça veut dire que c'est une répétition de mots au début de la phrase. خاص الكلمات اللي غادي تتعاود تكون في البداية ديال الجملة. سينون وإذا كانت الكلمة كتعاود ولكن ما جاوش في البداية ديال الجملة on l'appelle simplement une répétition. نقولوا غير c'est une répétition. Donc هنا عندنا une anaphore. Question 17. Citez les jouets évoqués par le narrateur dans le chapitre bien sûr. يعني غنعرضوا الألعاب اللي تكلم عليها الراوي. وباش ما نغلطش لأن الكلمات والأسماء ديال اللعاب ديال هذه اللعاب هذه يعني كتختلف من كل منطقة لمنطقة عندنا هنا في المغرب. ولهذا غنعطيكم الصور ديال كل حاجة باش توضح للجميع. عندنا les réponses des tambourins, des bendir, des tambours de basque, des trompettes, des pipeaux, les garlots, des hochets de fer blanc et des fluciaux. هما كتشوفوهم هنايا كل واحد البندير الناي دربوكا هذاك الطار شوف على حسب اش كتسميوه عندكم في المنطقة ديالكم إلى آخره. Question 18. La baguette devenait un sabre. Je la maniais avec adresse. بمعنى هذيك العصا تحولت للسيف وكنت كنحركها ببراعة. À qui se compare le narrateur dans cette image? لمن كان كيشبه نفسه في هذه الصورة هذه الراوي؟ La réponse est il s'imagine guerrier chevalier كيشوف راسو بحال شي محارب ولا فارس. Question 19. Que révèle cette dernière image sur son caractère? يعني هاد الصورة هذه الأخيرة اللي شفناها اش كتوضحنا ولا كتكشفنا على العقلية ديالو ديال الراوي. La réponse elle révèle l'imagination débordante de Sidi Mohammed. يعني كتظهرنا وكتكشفنا على الخيال الواسع ديال سيدي محمد. Question 20. Je courais, je chantais, je battais violemment les murs. Identifiez la figure de style ici. هذا المثال هذا راه فاتو شرحناه من قبل داز. غنتكلموا غير على لا فيغور دو ستيل ديالو هنايا. هنايا عندنا اون غراداسيون. شنو هو لا غراداسيون؟ هي كتشبه لينيميراسيون اللي شفنا، ولكن هذه سي اون انيميراسيون افيك اون بروغريسيون، يعني كانها فيها واحد التدرج، كنمشيو فيها بتدرج، كنتكلموا على مجموعه ديال الامور ديال المسائل ولكن بتدرج. اما داك التدرج كيكون تصاعدي كنسميوها اون غراداسيون اسوندونت، ولا كيكون تنازلي كنسميوها ديسوندونت. هنايا عندنا اون غراداسيون تصاعديه يعني اسوندونت. جو كوري كنمشي، جو شونتي يعني كثار من داك المشي، جو باتي لي مور اذا مشى بتدرج حتى ولا كيضرب ولا العنف الاخر، اذا سي اون غراداسيون. Question 21. Qui était la femme qui chantait sur la terrasse? شكون هي المرأة اللي كانت كتغني فوق السطح؟ سيتي لاله خديجة لا فام دو لونكل عثمان. لاله خديجة المرأة ديال عمي عثمان. Question 22. Relevez les indices qui renvoient à un récit de la littérature maghrébine.
استخرج من اللي كيدل الدلائل على أن هذا النص هو نص كينتمي إلى الأدب المغاربي. وهذا السؤال هذا كنا شفناه في واحد الحلقة كنظن الثالثة لو شابيتر 3 ولا 2 وشرحت فيه يعني بلي ديتاي هاد لي زانديس هادو، لأن ضروري ودا تطرحات لا بوطا ميرفاي غير تطرح هذا السؤال هذا، ولهذا كنطلب منكم تركزوا عليه مزيان. هنايا عندنا لي مو مغربان، مو مغربان يعني كلمات ما كنستعملوها غير في المغرب العربي، بحال لا قيصريه، جلابه، بابوش، مولاي، لالا. هادو اسماء كلمات كتنتمي للمغرب العربي. ما في الجوائح اخرين ما كنقولوا شي لالا ومولاي والقيصريه. ولا يمكننا عاود نجبدوا بعض الكلمات اللي كتوحي الامكنه لي ليو، مثلا لي ليو كي سون مغربان، فاس، طنجي. هادو كلمات ودا كانوا في النص تما نجبدوهم ونعطيهم على انهم هذا الدليل على ان هذا النص هذا مغاربي. ولا التقاليد دي تراديسيون ماروكان، شفنا في مره اخرى لو تي على مونت، لي بي دو موتون او بواشيش، شفنا لو كوسكوس. هاد الكلمات اللي هي كتعني ان هذا النص هذا كيتكلم على المغرب العربي ولا المغرب. Question 23. Pourquoi Zineb commence-t-elle à hurler? معنى علاش زينب ولات كتصرخ كتغوت كتزقي؟ Elle hurlait parce que Sidi Mohamed lui fit une grimace épouvantable. يعني كتبكي كتغوت لان سيدي محمد عيبها. ولا حنا غادي نشوفوا لا غريماس كيفاش كتكون. خليت لكم هاد الصوره باش تفهموا المعنى ديال لا غريماس. Question 24. Tout le monde riait aux larmes. كل شيء كان كيبكي بالدموع. كاين لا فيغور دو ستيل ايسي. شفنا هنايا عندنا غيي وعندنا لي لارم، يعني سي اون antithèse دو مو كي سون اوبوزي، متضادين. البكي يعني الدموع والضحك ما كيمشيوش مع بعضياتهم، دونك سي اون antithèse. La question 25. Ma mère se documenta sur le prix des tissus, les tendances de la mode, la signification de tel ou tel dessin. معنى أن الوالدة بحثت قلبت على الثمن ديال التوابات، على فين واصلة الموضة والمعنى ديال كل زواقة. دونك هنايا عندنا اون accumulation. شنو لاكيميلاسيون؟ بحال انيميراسيون. حتى ودا جاوبتي قلتي انيميراسيون غادي تكون مقبوله ان شاء الله. هاد l'accumulation qui consiste à citer des termes de même nature et de même fonction. بمعنى واحد مجموعه الكلمات عندها نفس النوع، بحال هادشي اللي كنشوفو حنا هنايا، يعني كلشي متعلق بالثوب كأنه appartient au même champ lexical. احنا وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا، وقبل ما نودعكم على امل اللقاء بكم في الفصل ديال السابع شابيتر 7 ان شاء الله، نخليكم مع هذا الدعاء لعل الله سبحانه وتعالى يسهل لكم الحفظ والمراجعة ويرزقكم ان شاء الله بالنجاح. إذا نسمعوا هذا الدعاء ندعوا معه، والله سبحانه وتعالى يجيب الدعاء. قريب من العبد كي يستجيب الدعاء ديالهم، وإذا رجعتوا ودرتوا المجهود ديالكم ربي ما يخيبكمش إن شاء الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدني علما. اللهم افتح لي أبواب حكمتك وانشر علي من رحمتك وامنن علي بالحفظ والفهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.